والإعلامية القديرة دارين خليفة. يعطيكم العافية. طبعا هذا صراحة دائما يقولوا لي بأن أنت متكلمة ومتحدثة، لكن في بعض المواقف الواحد يصير كأنه ما يعرف يتكلم، مش عشان هو فعلا ما يعرف يتكلم، لكن لعظم الموقف والمكان اللي هو فيه. في مثل هذا أنا طبعا كثير قدمت مهرجانات، كثير قدمت مؤتمرات، لكن في هذه المرة أنا أكرم في مكان عزيز بالنسبة لي أنا جدا، وكان طبعا هذا المكان عزيز على والدتي الله يرحمها ووالدي الله يرحمه، فعشان كذا أنا سعيدة اليوم. وأهدي طبعا أول شيء هاي التكريم هذا إلى إلى صاحب سمو الملكي الأمير الوليد بن طلال، اللي هو كان سبب وجود دارين في هذا المكان اليوم. طبعا كل الشكر والتقدير لكل اللي دعموني، يعطيكم العافية، وأحبكم كلكم وأحبك يا مصر.